طفينا الضوء وبعدين ما عاد اتذكر شيء. شو لبستي له؟ لبست له تفريعة. للأسف كلنا لاجئات حتى داخل الوطن، أو بالأدق منفيات. قرار ذكوري بامتياز، حرب طاحنة، والبقاء للأشرس والأقوى. كعب أبيض. لك الناس موجوعة، عم تموت وتتشرد، ونحن غرقانين بسخافات. بحبك بحبك. بحبه كتير. يا ريت لو فينا نغير الدنيا مثل ما بدنا. ليكي هي أنا كنت حابة أتزوج وأجيب أولاد، هي آخرتي زواج عرفي. مشان الله لا تزعلي مني، والله والله لولا خوفي من رب العالمين لكنت انتحرت من زمان. بدك يعني جيب ولد بالحرام؟ هالأنسة مدرسة قال بشات الذكر الجحشنة بعيني عليكي. أنا بدي أتزوج، بدي يصير عندي عيلة ورجال وولد. والله طقيت من هالعيشة. حاجتي أفلام ومسلسلات تركية وأحلام. ما عندي ولا علاقة. عانس ما رح صير حتى لو اضطريت أتجوز زبال. المرأة مثل الأفعى، بدك تقطع راسها قبل ما تلدغك. صحتك. وأنا شو ذنبي إذا ما في رجال بضل معي أكثر من أسبوع واحد، مع إني أنيقة وحلوة ومعي مصاري. ونحن هون ما عم تدهشنا كل هاي الجرايم والدم. صار كل شي بالنسبة إلنا عادي، وهي هي النتيجة اللي وصلنا لها. كل شي عم يصير معنا عادي قد ما كان بشع وقذر. هيك بلدك ما فيها شي ظابط. قالوا بيقلي الناس ليش بدها تتظاهر. يا الله يا الله. هلا جوزك لينك ناوي يحطك بالمنفردة؟ ها؟ نغرشي شوي لك عبلة. ولك بلا هذا دور المظلومة والمسكينة، كل شي صار بإرادتك. بس أنا بعرفك كثير بنت عالم وناس. لك لا، هدول سافروا بعد الأزمة، ما عاد في شغل هون. تعي نامي جنبي. هيتو في دجاوي اليوم. ايه بلغيك، لأنه سوريا أكبر مني ومنك. منين بدك تأمن الأعضاء البشرية؟ في أكثر من جثث ما في، لكن القتل صار على هوية. نحن لنا مصلحة بكل شيء عم يصير ورح يصير. كثفي حضورك على الفيسبوك يا شغف، وحاولي تكتبي عبارات عن تطورات الأحداث بذكاء واقتضاب. والله ما بكون أبو خالد إذا ما بخليك تبوسي هالصرماية. وبنفس الوقت ما فيني علق أولادي مع مرة سكرجية ونصابة. اتركك منه هدول جماعة المدارس، قولهم مثل بولو. ولك على المستشفى ما استرجينا ندخله وشلنا له رصاصة بالجيب. أكلت كف من شي عنصر بالأمن وانهنت وانزليت. ما في غير بنكذب على حالنا، شي بالأغاني الوطنية وشي بالأناشيد وشي بالقضية المقدسة. قلت له تشكيلة أكبر وحدة فيهم عمرها 16 سنة. زوجتي حبيبتي عم تخوني مع زلمة تاني. معقول أنا مخدوع لهي الدرجة؟ لا سيدي، ما رح أخرس. يا حقير يا تافه، لحم فزة. ها؟ لك أنتم ما بتتقاووا غير على بعض، خلونا نفكر كيف بدنا ناخذ حقنا. كسرت اللي ظهري يا ميار، كسرت اللي ظهري.